السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور أرت. النهاردة هنعمل شنطة سواريه بخيط الجلد الصناعي وشبك الكنفة البلاستيك. الموديل فكرته سهلة وبسيطة. هنتعلم مع بعض ازاي نقص شبك البلاستيك وازاي نحدد عدد الغرز ونحدد المقاسات. هوضح في الفيديو كل الخطوات بالتفصيل، ولكن لو انت مبتدئة أول مرة هتقصي البلاستيك فأنصحك تعملي صندوق صغير زي الموجود في الصورة. اتعلمي الأول ازاي تربطي جوانب البلاستيك مع بعضها الأول، وبعد كده ابدأي تجربي في شنطة، وهسيبلك الرابط في صندوق الوصف. أول حاجة معايا هي بكرتين من خيط الجلد الصناعي، خيط ميتاليك. هحتاج من الخيط تقريبا بكرة ونص. الخيط ده شبه خيط استعملته قبل كده، كان خيط ميتاليك برضو، كان نوعه كان تركي، ومتشابه معاه في فكرة الجليتر اللي هو بيكون لازق على الخيط، وده بيحتاج معاملة خاصة جدا في الشغل. بخلي بالي ان انا ما قصتش كتير وانا بشتغل، بقص تقريبا نص متر. عرض الخيط بيكون 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص سنتيمتر. تاني حاجة معايا شبك الكنفا البلاستيك المربعات، فيه كبيرة، المربعات مقاس 4 ملي، أما أبعاد الشبك هتكون 60 في 42 سنتيمتر. الشبك ده بيتباع قطعة واحدة، واحنا بنحدد المقاسات. بالنسبة للإكسسوارات عندي 4 كباري، والكباري دي بيكون معاها ملحقات اللي هي القطع المعدن اللي بتثبت فيها من خلف البلاستيك أو من ظهر الشنطة من جوه. 4 كباري ممكن استبدلهم بجنشات اشكال مختلفة. ومعايا 2 جنش، وكمان معايا السوستة وقفل نهاية السوستة، ودي حاجة اختيارية، ممكن احتاج لها ممكن ما احتاج لهاش. وطبعا القفل بيكون معاه مسمار وبيثبت فيه. واكيد طبعا اساسي ابرة التنظيف المعدن، وسلسلتين من المعدن. هيكون طول السلسلة 48 سنتيمتر او نص متر، وممكن ازود عليهم كمان سلسلة طولها متر وربع. كل دي حاجات هتكون معانا في الشنطة، وكمان معايا سوستة هستعملها في الشنطة. هجيب العلامات وابدأ اعد من اول مربع موجود عندي في الزاوية. اعد من اول هنا 1 2 3 4 5، احط العلامة، وبعد كده بعد من عند العلامة مرة تانية. 1 2 3 4 5، احط العلامة، أعد من عند العلامة مرة تانية. 1 2 3 4 5، وأحط العلامة. بعد مرة تانية من عند العلامة 1 2 3 4 5، وهكذا بكمل العد وأحط العلامات بنفس الطريقة لغاية لما أوصل لكام علامة، أوصل ل10 علامات. بعد ما حطيت 10 علامات بالعرض هيكون عندي طول الشبك 25 سنتيمتر. ده الشبك اللي أنا هبدأ أشتغل فيه، وده هيكون طول وش الشنطة. أبدأ أرتفع بالغرز، أعد 1 2 3 4 5، وهرتفع بالطول وأحط أول علامة، وبعد كده بعد من عند العلامة مرة تانية. 1 2 3 4 5، وبكمل العد بنفس الطريقة زي ما عملت في العلامات بالعرض، ولكن هكمل لغاية لما أوصل ل7 علامات.
انتهيت من وضع العلامات، وبقى عندي بالظبط 10 علامات بالطول و7 بالعرض. هبدأ أقص من أول مربع بعد العلامة، من أول هنا، ومن الناحية التانية هقص برضو من أول مربع بعد العلامة. ده هيكون المقاس الأساسي معايا في الشنطة. وبعد ما بقص، خلي بالي هنا ان انا بقص منين، من اول مربع بعد العلامة. بعد ما بقص الشبك بشيل الزوايد البلاستيك الموجودة في الاطراف وبتخلص منها علشان ما تسببليش اي مشكلة وانا بشتغل في الغرز. عملت اول قطعة اساسية من الشبك، هبدأ اقص قطعة قدها بالظبط على الشبك بنفس المقاسات، وخلي بالي من تطابق المربعات مع بعضها وتطابق المقاس، ما يكونش فيه اي زيادة في المربعات او ان هو يكون اقل من كده، لازم تكون قدها بالظبط. وبعدين ابدأ اقص. بعد ما بنتهي من القص ببدأ اعد من اول مربع، 1 2 3 4 5، وبحط العلامة، وبعد مرة تانية من عند العلامة، 1 2 3 4 5، وده هيكون عمق الشنطة، ولازم يكون مناسب للجنش اللي هستعمله في جوانب الشنطة. بقص من أول مربع بعد العلامة، وحاليا أنا بقص قاعدة الشنطة. قاعدة الشنطة لازم يكون طولها قد طول وش البلاستيك اللي أنا قصيته من شوية. هوضح كل المقاسات مرة تانية بالتفصيل، وهوضح كل الخطوات. دلوقتي أنا قصيت قاعدة الشنطة، وطبعا هقص الزوايد البلاستيك لما انتهي. بتأكد مرة تانية ان طول قاعدة الشنطة مطابق لطول وش الشنطة بالظبط، مفيش اي اختلاف، الاتنين لازم يكونوا قد بعض بالظبط. بعد كده ابدأ اقص الزوايد البلاستيك الموجودة في قاعدة الشنطة. الخطوة اللي بعد كده هي بجهز جوانب الشنطة. بعد من أول مربع، 1 2 3 4 5، بحط العلامة، وبعد مرة تانية من عند العلامة، 1 2 3 4 5. ده لو أنا مبتدئة. طيب لو أنا خلاص عرفت عمق الشنطة فمش لازم أحط العلامات. بشوف عندي هنا الارتفاع بتاع الشنطة أو عرض وش الشنطة، هحدد عليه المقاس، لازم يكون قده بالظبط. انا دلوقتي بحدد جوانب الشنطة البلاستيك، فحددت ارتفاع الشنطة من هنا. بعد كده بقص من اول مربع بعد العلامة، وده بيكون معايا جانب من جوانب الشنطة، وده بيكون عرضه 1 2 3 4 5 من عند العلامة. 1 2 3 4 5 ارتفاع الشنطة هيكون
قد عرض وش البلاستيك اللي انا قصيته في الاول. هقص قطعة تانية قدها بالظبط علشان يكون معايا قطعتين من جوانب الشنطة. بعد ما قصيت جوانب الشنطة بتأكد ان الاتنين قد بعض بالظبط متطابقين في الطول والعرض، وبقص طبعا الزوايد. جهزت كل القطع الأساسية معايا في الشنطة وجهزت الخيط. دلوقتي هنوضح أبعاد البلاستيك والمقاسات بالتفصيل. عندي قطعتين من وش الشنطة الأساسي، أبعاد الشبك 24 في 17 سنتيمتر، يعني الشنطة هيكون ارتفاعها 17 سنتيمتر، والاتنين القطعتين هيكونوا قد بعض بالظبط. دول القطعتين الأساسيتين للشنطة ولازم يكونوا متطابقين. معايا قطعتين من البلاستيك، دول هيكونوا جوانب الشنطة. المقاسات هتكون 17 في 5.5 سنتيمتر. القطعتين بيكونوا قد بعض بالظبط، ودول هيتركبوا فين؟ في جوانب الشنطة. القطعة الوحيدة اللي مفيش زيها هي قطعة قاعدة الشنطة. دي بيكون طولها 24 سنتيمتر وعرضها 5.5 سنتيمتر. دي قطعة وحيدة للشنطة. بعمل واحدة زيها للسوستة، ودي خطوة اختيارية بتكون قدها بالظبط، بس بقص منها صفين من المربعات من هنا. القطعة الخاصة بتركيب السوستة اللي هي القطعة القصيرة دي هوضح ازاي بقسمها نصين وازاي بركب فيها السوستة في نهاية الفيديو، لان هي خطوة مش اساسية. ممكن استغنى عن السوستة واستغنى عن القطعة دي لما اعمل الشنطة، وممكن احتاج لها. فكده انا معايا القطعة الاساسية، الجوانب وقاعدة الشنطة لازم يكونوا التلاتة نفس العرض، ولو هزود عليهم قطعة السوستة لازم برضو هتكون نفس العرض. والعرض كام؟ 5.5 سنتيمتر. والقطعتين التانيين هما وش الشنطة، ودول طبعا وضحنا الأبعاد بتاعت كل واحدة فيهم. ولما بتركبوا بالشكل ده. الجوانب بتركب من هنا، ولازم تكون المقاسات قد بعضها بالظبط زي ما احنا شايفين. بنراجع ونتأكد من الخطوات. وكذلك قاعدة الشنطة لازم يكون مقاسها قد طول وش البلاستيك بالظبط. فلو في أي خلل أو أي قص غلط في المقاسات ده بيأثر على ربط الشنطة. ودي آخر قطعة اللي هي قطعة تركيب السوستة. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة عمل الغرز. بقص بالظبط نص متر من الخيط، وزي ما وضحت قبل كده ان الخيط ده اللمعة اللي فيه لمعة جليتر، فالجليتر ده ممكن يروح لو قصيت خيط طويل، فبيحتاج معاملة خاصة علشان احافظ على لمعة الخيط. بسحب الخيط على الإبرة التنظيف المعدن، وبدخل الإبرة في تاني مربع بالطول من أول هنا، وبحتفظ بجزء من الخيط من خلف البلاستيك بثبته بإيدي، وبدخله في تاني مربع بالعرض، وبسحب الخيط وحافظ على إن الخيط يكون مبروم. بعد كده بدخل الخيط في تالت مربع بالطول، وبسحبه في تالت مربع بالعرض. هنا طرف الخيط ما ثبتش كويس وما دخلتش بين الغرز، فبعدله وبرجع ادخل الخيط في تالت مربع بالعرض. وبكون حريصة دايما على ان الخيط يكون مبروم بالشكل ده ويحتفظ بشكله، لان انا عايزة الغرز تكون منظمة ويكون الخيط مبروم علشان تدي شكل جميل للغرز. بعد ما سحبت الخيط على تالت مربع بسحبه على رابع مربع بالطول ورابع مربع بالعرض هكذا، وبكمل الغرز وخلي بالي كل مرة من برم الخيط. بدخل الخيط في مربع العلامة وبسحب الخيط
العلامة الصفراء بالطول، وبسحبه من مربع العلامة الروز بالعرض. زي ما احنا وضحنا ان احنا عدينا 5 مربعات بالطول وبالعرض، والغرزة هتكون عبارة عن مربع جواه غرز مائلة. فكل مرة بوضح ازاي ابرم الخيط، خطوة مملة شوية بس دي بتدي في النهاية شكل جميل للغرزة. بعد ما وصلت العلامة بدخل الخيط في تاني مربع بعد العلامة الصفراء بالعرض، وبدخله في تاني مربع بعد العلامة الروز بالطول، وبكمل الغرز في تالت مربع بعد العلامة الصفراء بالعرض، وتالت مربع بعد العلامة الروز بالطول، لغاية لما أقفل مربع الغرز. لو الخيط مش معدول بعدله بإبرة التنظيف، وده هيكون معايا كده شكل الغرزة الأساسي. وده نمط الغرزة، بتكون على 5 مربعات بالطول و5 مربعات بالعرض، وهكمل بالنمط ده كل باقي الشنطة. بسيب الفراغ ده وبدخل في المربع اللي بعديه، وادخل الإبرة في المربع اللي انتهت فيه الغرزة الأولى، وهتشترك الغرز مع بعضها في صف العلامة الروز. وبكمل مربع الغرز ده لغاية لما بوصل للعلامة الخضراء الأولى، وبتكون مطابقة وزي بالظبط أول مربع من الغرز ولكن عكس الاتجاه. بعد ما انتهيت من تاني مربع من الغرز، هبدأ دلوقتي اشتغل في تالت مربع من الغرز وهرتفع لفوق. لو انا عايزة اكمل الصف هكمل زي ما انا، ولكن كل مربع هيكون عكس اتجاه المربع اللي قبليه. فهرتفع دلوقتي لفوق واعمل تالت مربع من الغرز، وهيكون عكس اتجاه اللي قبليه، وهيشتركوا مع بعض في المربعات اللي انتهت فيها الغرز بالشكل ده بنفس النمط وبنفس الغرز. ولاحظ دايما ان الصف اللي فيه العلامة هو الصف اللي بتشترك فيه الغرز مع بعضها، وهو تعتبر صفوف فواصل بتنظم وبتقسم الغرز.
بالاحظ إن طرف الخيط بدأت اللمعة اللي فيه تروح، وده طبعا بسبب الاحتكاك مع الإبرة المعدن ما بيكونش زي الأول، فالجزء ده لما بوصله بقصه وبجيب خيط جديد وبخيطهم مع بعض. ممكن استعمل خيط ملابس نفس لون خيط الجلد الصناعي، لون احمر مثلا، ممكن استعمل خيط شفاف. بمسك الخيط مع بعض بالشكل ده وبعد كده ببدأ اخيطه. ببرم الخيط بالشكل ده وبخلي قصر الخياطة موجود في من ظهر البلاستيك او من جوه الشنطة، وبعد كده بكمل الغرز. هبدأ دلوقتي أشتغل في المربع الرابع من الغرز، وبيكون في نفس صف المربع الأول من الغرز، وبيشترك في المربعات اللي انتهى فيها المربع الثالث، وبيكون طبعا عكس اتجاه الغرز اللي قبليه من الناحيتين سواء كان بالطول أو بالعرض. صف العلامة الصفراء بتشترك فيه الغرز مع بعضها، فبنكمل الغرز بنفس النمط ولكن عكس الاتجاه.
ده كده بيكون شكل الغرز بعد ما اكتملت، وفي مربع بسيبه في النص فاضي، وبكمل الغرز بنفس الطريقة بالطول او بالعرض، كلها بتكون عكس اتجاه بعضها، وده بيكون شكل الغرز بعد ما اكتملت بالشكل ده، كلها بنفس النمط، كلها على 5 مربعات بالطول و5 بالعرض، والقطعة التانية كمان كملت فيها الغرز. ده بيكون شكل الغرز من الخلف، بقص طرف الخيط وبثبته. ممكن يكون الشكل منظم اكتر من كده لو انا مش هخيط بطانة، بس انا هخيط بطانة فما اهتمتش بشكل الغرز من الخلف. ببدأ اعمل غرز على اطراف البلاستيك من فوق، بثبت طرف الخيط بايدي وبدخل الابرة في كل مربع موجود في الطرف، وبلف الخيط حواليه وبغطي البلاستيك تماما بالخيط. بعمل كده في جزء واحد او في جنب واحد من الجوانب، اللي هو بيكون الجنب بالطول، وده هيكون بالنسبة لي اللي هو الجزء اللي فوق من الشنطة او هيكون اعلى الشنطة. بكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية لما اوصل لنهاية الصف. بعمل نفس غرز المربعات في الجوانب زيها بالظبط، واتبقى معايا 5 مربعات، فبدخل ابرة في المربع اللي انتهى فيه الغرز، وبسحب الخيط وبدخله في المربع اللي بعديه على طول، وابدأ اربط الجنش بالطريقة ديت زي ما احنا شايفين، وبكمل الربط على باقي المربعات لغاية لما يكتمل ربط وتثبيت الجنش في المربعات اللي انتهت فيها الغرز المربعة والمربعات اللي بعدها على طول. بعد ما انتهيت من ربط الجنش هعمل غرز مائلة، وهكمل الغرز فوق الجنش على المربعات المتبقية عندي. متبقي عندي 4 مربعات فوق الجنش، فهعمل نفس الغرز اللي عملتها تحت الجنش، ولكن هيكون في اختلاف بسيط، هو عدد المربعات هتكون على 4 مربعات. بنفس الترتيب هنكمل ونشوف في النهاية هيكون شكلها عامل ازاي. قفلت مربع الغرز هنا في الصف دوت، وبعد كده بعمل غرز زيها بالظبط من الناحية التانية، وبيشتركوا مع بعض في نفس المربعات الموجودة في نص الشبك بالطول. يبقى أنا عندي هنا التقسيمة اللي عملتها في البداية، عديت 5 مربعات بالعرض، فالصف اللي في النص ده بتشترك فيه الغرز مع بعضها، الصف اللي في النص بالطول، وهنا بدخل إبرة في نفس غرز الربط، وهنا بخلي بالي ان انا بشد بحرص علشان ما اقطعش البلاستيك، وبكمل باقي الغرز بنفس الترتيب.
بكده بيكون انتهى شكل الغرز، وعايزة اوضح هنا فكرة طرف الخيط بقى عامل ازاي بعد ما اشتغلت. شايفين فرق لمعة الخيط؟ اللمعة هنا بدأت تروح بسبب الاحتكاك بالإبرة. فبقص طرف الخيط دوت وبعد كده بكمل خياطة. قسمت هنا الغرز نصين على 5 مربعات. عديت 5، وده الصف اللي بيفصل ما بين الغرز بالطول، وبكمل بيه لغاية النهاية. ولما بينتهي الخيط بقصه وبخيطه باستعمال إبرة وخيط. بستعمل إبرة وخيط نفس اللون، خيط الجلد أو خيط شفاف. الخطوة اللي بعد كده هي إن أنا بعمل غرز على أطراف البلاستيك من فوق، وبسحب الخيط من أول مربع وبسيب طرف الخيط في الجنب، أو بدخله بين الغرز وبلف الخيط على كل مربع موجود في الأطراف لغاية لما أغطي البلاستيك تماما بالخيط. بكمل الغرز لغاية لما بوصل لنهاية الصف بالشكل ده. هعمل نفس الغرز في الطرفين. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة الغرز في قاعدة الشنطة. الغرز بتكون معمولة غرز مائلة، وبتكون شبه الغرز اللي عملتها في الجوانب، نفس التقسيمة. بقسم الغرز زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبتبدأ زي المربع، يعني بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4، بتبدأ كأنها مربع. بعد كده بكمل الغرز كلها غرز مائلة لغاية لما بوصل لنهاية الصف. بعد ما وصلت لنهاية الصف هعيد نفس صف الغرز دوت بنفس الترتيب ونفس الشكل، وهيشتركوا في المربعات الموجودة في النص. وهكمل الغرز بميل لغاية نهاية الصف، وبتكون الغرز في بداية الصف مختلفة عن الغرز في نهاية الصف. هنا بدأت على مربعين بعدين 3 بعدين 4 زي المربع. هنا النهاية كانت مختلفة، وده شكلها من الخلف. هرجع تاني اكمل الغرز، وممكن ابدأها زي ما بدأت من اول الصف، وممكن ابدأها بالعكس. المهم في النهاية ان الاتنين يكونوا زي بعض بالظبط، يكونوا متطابقين ويشتركوا في المربع او في الصف الموجود في النص. أكمل الغرز المائلة لغاية نهاية الصف، وحسب ما اتبقى معايا من مربعات، وبكمل لغاية لما أغطي البلاستيك تماما بالخيط. بعد ما بنتهي من الغرز في قاعدة الشنطة بقلب البلاستيك وبقص الخيط، وبستعمل إبرة وخيط ملابس وبخيط بيه الخيط وبثبته من جوه. استعملت لون خيط مختلف لان ما كانش عندي اللون الاحمر، وفي نفس الوقت هركب بطانة،
فمش فارق قوي فكرة ان البلاستيك من جوه يكون شكله مش حلو او كده. في النهاية هركب بطانة. اما لو مش هتركبي بطانة فرتبي الخيوط بشكل احسن من كده، واستعملي خيط شفاف او خيط من نفس لون خيط الجلد الصناعي. بكده أكون انتهيت من الغرز في كل أجزاء الشنطة. عندي قطعتين من وش الشنطة، وعندي قطعتين الجوانب، ولازم يكونوا زي بعض بالظبط، وعندي قاعدة الشنطة. دي كده كل القطع الأساسية اللي أنا هشتغل بيها وهكمل بيها الشنطة في النهاية، وهربطهم مع بعض. بس قبل ما اربطهم مع بعض لسه في خطوة تركيب الإكسسوارات، وفي خطوة كمان هي القطع البلاستيك اللي أنا هركب فيها السوستة. القطعة دي زي ما قلنا هي قد قاعدة الشنطة، ولكن أقصر منها مربعين اتنين. هبدأ أحدد المربع الموجود في النص بالظبط، والمربع ده هقصه تماما صف واحد بس من المربعات لازم يكون في النص. هشيله وهقصه علشان يكون عندي قطعتين أخيط فيهم السوستة. يبقى هلاحظ هنا ان انا عندي 3 مربعات من الناحيتين. كان ممكن اعمل ده من البداية، بس علشان اظبط المقاسات واتأكد ان هي صح، فكان لازم من الاول اقص قطعة قد قاعدة الشنطة بالظبط، وبعد كده اشيل الصف اللي في النص اللي هيكون بداله السوستة او هيتركب في النص فيه السوستة، واي زوايد من البلاستيك بقصها قبل ما اعمل الغرز. السوستة هتتركب بالشكل ده في النص ما بين القطعتين البلاستيك، ولازم يكون عرض البلاستيك مع السوستة قد عرض قاعدة الشنطة بالظبط، لازم يكونوا قد بعض. هبدأ دلوقتي اعمل غرز بميل جوه قطعة البلاستيك دي، فهشتغل زي ما عملت كده بالظبط في غرزة المربع. بسحب الخيط على مربعين، 2 بميل وبعدين 3، وبكمل غرز مائلة بنفس الترتيب لغاية نهاية الصف. هكمل الغرز في نهاية الصف في القطعتين، وهعمل غرز على أطراف البلاستيك زي اللي عملتها قبل كده، وهسيب القطعتين دول دلوقتي واروح أركب
دبابيس لقاعدة الشنطة. الدبابيس دي اكسسوارات ممكن استعملها ممكن استغنى عنها، بس هي كانت موجودة فحبيت ان انا اركبها في قاعدة الشنطة. بيكون فيها طرفين من المعدن او سنين من المعدن، بفتحهم وبعدين بدخلهم في قاعدة الشنطة. لو انا هدخلهم بعد 6 مربعات من جنب، من الناحية التانية لازم ادخلهم بعد 6 مربعات او 7، بس ما خليهمش قريبين قوي من بعض وداخلين جوه في نص قاعدة الشنطة، بخليهم في الاطراف. فهنا ثبت واحد، باجي التاني من الناحية التانية بالظبط بثبت الدبوس التاني، بدخله في الفراغات الموجودة في المربع، والاتنين بيكونوا على نفس المسافة من الأطراف. بعد كده بتني المعدن وبثبته من جوه بالشكل ده. هبدأ دلوقتي أجهز الكباري اللي هثبتها في أجزاء الشنطة. ممكن أستبدلها بجانش أو حلقات معدنية أو عروة وصدادة. يعني دي حلول. أنا كنت عايزة أعمل أحط عروة وصدادة، بس للأسف ملقتش المقاسات المناسبة. بدخلهم برضو الاتنين على مسافات متساوية من الأطراف، بحيث إن أنا هركب فيهم سلسلة الشنطة فيكونوا متركبين صح. فبدور على الفراغات وبثبت القطعتين المعدن بدخلهم فيها، وبجيب مسطرة أو قطع بلاستيك بشوف هل هما متساويين زي بعض ولا في ميل، وبظبط مكان الكوبري أو الحلقة المعدنية بحيث إن هما يكونوا على مسافات متساوية. مش بتني الأطراف المعدن دلوقتي غير لما أتأكد من إن أنا حاطة كل قطعة معدنية في مكانها الصحيح. بعد ما بتأكد بجيب القطع المعدن الخاصة بيها وبركبها من ظهر البلاستيك وبثبتها بالشكل ده. بكده تكون اكتملت كل الاكسسوارات وركبت كل الكباري في كل أجزاء الشنطة، والجنش في الجوانب والدبابيس في قاعدة الشنطة، ودي طبعا خطوة اختيارية. حددت قماش البطانة لكل جزء من أجزاء الشنطة، وعندي هنا قطعتين متساويتين. القطعتين دول للجوانب هحط عليهم جوانب الشنطة. ولاحظ ان انا قصيت القماش بعيد عن البلاستيك حوالي 2 سنتي او 3 سنتيمتر من كل ناحية. فكده دول اول قطعتين من قطع البطانة. القطعة اللي بعد كده هي قطعة قاعدة الشنطة، ودي القطعة اللي هتتخيط فيها، فبرضو بتكون على مسافة بعيدة عن البلاستيك علشان أعرف أتني القماش وخيط. آخر قطعتين من البطانة هما القطعتين الخاصين بوش الشنطة، بيكونوا القماشتين قد بعض بالظبط زي ما احنا شايفين. بسيب مسافة علشان أعرف أتني القماش من كل اتجاه وأعرف أخيط البطانة. القماش اللي استعملته هنا في الشنطة ده قماش اسمه قماش سالية، موجود في محلات الأقمشة، والقماش ده مخصص لبطانات الملابس، وهو بيتباع بالمتر. ليه وشين، في وش بيكون بيلمع ووش التاني بيكون مطفي. فلما بحط البطانة بحط الجزء اللامع هو اللي بيكون ظاهر قدامي، بيكون واضح من جوه الشنطة. ممكن طبعا استعمل اي نوع من انواع البطانات المتوفرة او الموجودة ومتاحة عندي. بثبت القماش على البطانة وبستعمل دبابيس أو مشابك، وبتني القماش وبسيب جنب واحد بس مش بثبته بدبوس علشان أبدأ أخيطه. ده الخيط الشفاف اللي أنا هستعمله في خياطة البطانة، وده رقم الخيط. وممكن أستعمل خيط يكون نفس لون قماش البطانة لو متوفر عندي.
وبتني القماش بالشكل ده من الناحيتين، وابدأ اخيط القماش مع الجلد الصناعي بالشكل ده. بكمل الخياطة في كل زاوية من زوايا القماش بنفس الطريقة، بتني القماش بالشكل ده وبعدين بكمل خياطة، ودي بتكون نفس طريقة الخياطة في كل جزء من أجزاء الشنطة. وده شكل البطانة بعد ما اتركبت في كل أجزاء الشنطة، القطعتين الأساسيتين لوش الشنطة والجوانب وقاعدة الشنطة. ده شكل الغرز على طرف البلاستيك اللي أنا حددته لتركيب السوستة، وهنا بكمل الغرز لغاية لما تنتهي لنهاية الصف. بعد كده بعمل غرز على أطراف البلاستيك وبغطي البلاستيك تماما بالخيط. ده شكل القطعتين اللي هخيط فيهم السوستة، بيكونوا قد بعض بالظبط، وعملت فيهم نفس الغرز، غرز مائلة. وده شكل الغرز من الخلف، وبعد ما بنتهي بقص الخيط وبعدين بخيطه من الناحية التانية. ده الشكل وترتيب أجزاء الشنطة لما تتركب. ببدأ أخيط من قاعدة الشنطة، بقص نص متر من الخيط. بعد كده أبدأ أربط وش الشنطة مع القاعدة، يبقى الربط الأساسي بيكون من قاعدة الشنطة من تحت لفوق.
بدخل الخيط في اول مربع عندي موجود في الزاوية وبسحبه، بثبت طرف الخيط بايدي. بعد كده بدخله في المربع المقابل ليه من وش الشنطة، اول مربع موجود عندي في الزاوية بالشكل ده. بعد كده بسحب الخيط، وخلي بالي هنا ان الربط بيكون كل مربع مع المربع المقابل ليه. بدخل في المربع التاني، بسحب الخيط المربع التاني الموجود في قاعدة الشنطة، وبعدين بدخله في المربع المقابل ليه من وش الشنطة. طرف الخيط بيدخل ما بين الغرز، وبمسك قطعتين البلاستيك مع بعض بالشكل ده، وابدأ اكمل الربط بنفس الطريقة. بدخل الابرة في المربعات المواجهة لبعضها او المقابلة لبعضها، وبسحب الخيط وبكمل الربط. ربطت اول جزئين مع بعض بالشكل ده وكملت لنهاية الصف. هبدأ دلوقتي اركب اول جنب من الجوانب في قاعدة الشنطة من الجنب، وبخلي بالي قوي هنا ان الجوانب تكون قصاد بعضها بالظبط، ما يكونش فيه اي تحرك في البلاستيك. بدخل الخيط في المربعين الموجودين في الزاوية بالشكل دوت، وبخلي بالي ان انا ما اقطعش البلاستيك في اول ربطة. ببدأ بعد كده اكمل الخياطة بنفس الشكل، وانتبه دايما ان البلاستيك بيكون ما تحركش معايا وانا بربط، لان ده ممكن بيأثر على ربط الشنطة، بيخليها معوجة. فبخلي بالي من جزئية قاعدة الشنطة تحديدا ان تكون قطع البلاستيك تكون قد بعضها بالظبط وقصاد بعضها، واربط بطريقة صحيحة. بعد ما انتهيت من قاعدة الشنطة وربط كل أجزاء الشنطة مع القاعدة، هبدأ دلوقتي أرتفع بالغرز لأعلى، وأخلي بالي هنا إن أنا بدخل الخيط في مربعين الزاوية أولا، وبسحب الخيط بحرص علشان ما أقطعش البلاستيك، وأرجع أكمل ربط الجوانب مع بعضها لغاية نهاية الصف.
لما بوصل لنهاية الصف بدخل طرف الخيط ما بين الغرز وبكمل الربط. لما بوصل لنهاية الصف بيتبقى معايا طرف خيط بخيطه من جوه وبدخله ما بين الجوانب لغاية لما يختفي أثر الخيط تماما. ببدأ دلوقتي أجهز السوستة وبعد كده بخيطها في الجوانب اللي أنا عملتها من خيط الجلد، وببدأ من أول هنا بالعرض بخيطها بعد كده بالطول وبكمل خياطة وبكرر نفس طريقة الخياطة من الناحيتين. بخيط السوستة من الناحيتين بنفس الطريقة وبسيب السوستة مش بقصها دلوقتي، وبعد كده بخيطها في الشنطة من جوه، بعمل خياطة داخلية للسوستة من جوه الشنطة زي ما هنشوف دلوقتي.
الخطوة اللي بعد كده هي ان انا بقص السوستة وبسيب مسافة كافية عشان اقدر احرك السوستة وافتحها واقفلها، وبحط قفل نهاية السوستة وبيكون معاه مسمار بيتثبت فيه. وبستعمل البنزة في كبس المسمار بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، وده هيكون شكل القفل بعد ما انتهي من عمل السوستة. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة تركيب السلسلة. بفتح السلسلة بالبنزة وبعدين بركبها في الكوبري من الأربع نواحي. عندي هنا هركب سلسلة ومن الناحية التانية هركب سلسلة تانية، وممكن أزود سلسلة كمان في الجنش من الجوانب، وممكن أستغنى عن السلاسل دي واستغنى عن الكباري واكتفي بسلسلة واحدة في الجنب، وده الخيط اللي اتبقى معايا. بفضل ان السلسلة اللي هتتركب في الجنب ما تكونش ثابتة، ممكن اركب فيها حلقة سهلة، حاجة ممكن تخليني اقدر اشيلها او احطها وقت ما انا عايزة. اما السلاسل اللي هتتركب في الكباري بتكون ثابتة زي ما احنا شايفين دلوقتي. بكده تكون اكتملت كل الخطوات، وممكن اركب ميدالية للشنطة لو انا عايزة. واتمنى يكون الفيديو عجبكم وتعلمتم منه حاجة. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.